خوتي خواتاتي، السلام عليكم. اش اخباركم؟ كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافيه. هذا النهار غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا الكيوسه ديال الصابون ديال الحمام. انا سبق ليا صاوبت، طلبت لي واحد ال cliente هذا الكيس هذا في هذا اللون الوردي، وطلبت لي واحد في اللون الابيض. هادو كياسات ديال الصابون، كنصاوبوهم بالقيطان. هذا هو القيطان. القيطان تختاروا اي لون بغيتو، سواء ال rose سواء الزرق سواء الصفر، المهم نتوما اختاروا اللون اللي عجبكم واللي بغاو ال client ديالكم، سواء بغيتو تخدموه لداركم او تخدموه لل client. وبالنسبة للنساء الماكثات في البيت، هذا راه مشروع زوين وفيه ربح، تبارك الله، واخا ربح قليل ولكن كما كنقولوا اللهم قليل ودايم ولا كثير وما دايمش. ايوا ان شاء الله غادي نوريكم الطريقة على بركة الله. غادي نبدا باللون الازرق. هذا كيقولوا له القيطان. هذا ملي تمشيو عند مول الخيط قولوا له القيطان. القيطان كنشدوه من هنايا من الراس ديالو، كنحلوه. هذا راه كيتحل، ها شفتوا. دابا اول حاجة غادي نديروها، غادي نديرو الغرزات اللي غادي نخدموا عليهم. ها هي، شوف غادي نشدو الكروشي ديالنا، ها الكروشي، ها الرقم ديال الكروشي، شتي هو هذا الرقم ديال الكروشي هذا باش تخدموا. غادي نشدو الكروشي ديالنا وغادي نديرو هكا، نديرو واحد الدورة. ها غادي نعاود معكم. بالنسبة للناس اللي كيعرفوا الكروشي راهم عارفين كيديروا، وبالنسبة للمبتدئات راه غادي نوريهم. غادي تشدوا الكروشي، ها غتخشيوه هنا وديروا غير دوره هكا باش تكون لكم واحد العقدة. وغادي نديروا 23، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، سبعة، ثمانية، ها تسعود، من بعد ما كملت السلسلة ديالي هي هذه، كملتها حتى الاخر. دابا غادي نجي لهنايا لهاد الغرزه هذه، غندير نفس الشيء، غنلوي الخيط وغادي نخشي هنايا غادي نلوي الخيط، غادي نخشي هنايا يعني في الغرزه الاولى ونردهم. غادي نعاود معكم، غادي نشد الخيط هكايا، غادي ندورو هكا، غادي نخشي في هاد الغرزه هذه اللي بديت فيها في الاول، وغادي نردهم ثلاثة وشوية ردهم وغادي ندور. هذا هو الخيط اللي بديت به في الاول، هو هذا. دابا غادي ندور، غندور مع الكيس. غادي نجي لهاد الغرزه هذه، غادي نجبد الخيط، غادي نردهم جوج، ردها وحده، عاود نفس الشيء، ونستمر بهاد الطريقة. من نجي لهنايا غادي نجي لهاد البلاصة هادي، هاي هادي، غادي ندور ونجبد يوليو جوج، نردها عاوتاني واحد. غادي نجي عاوتاني نلوي الخيط، غادي نجي لهادي، ها هي هاد الخويه هادي، ها هي، ندخل فيها نطلع، يوليو عندي ثلاثة، غادي نردهم جوج وردها واحدة. غادي نزيد عاوتاني لهادي، ها هي، نلوي الخيط ندخلو هنايا في هاد الخويه ونجر القطان ديالي، نردها جوج وشوية تولي وحده. وهكذا غادي نكمل مع الكيس ديالي حتى غادي نطلع هكايا واحد ثلاثة ديال الخطوط، وغادي نوريكم كيفاش ديروا لهاد. من بعد ما درت هاد ثلاثة ديال الدورات هما هادو، دابا غادي ندير باش غادي نوريكم ندير بحال هذا، بحال هذا. غادي ندير هكايا، غنشد هنا الصبع ديالي، ها غنشد هكايا الخيط ونخدم عادي، نخدم كما كنت نخدم. هنايا يوليو جوج، يولي واحد. عاوتاني نشد الخيط هكا ندور، نعاود معكم. غادي نشد الخيط هكا ندور، ها شديت الخيط هكا وندور على الخيط، ها نجر الاول، هما عندي ثلاثة، نردهم جوج، نردهم واحد، عاود كذلك نجر الخيط، هكا نولي ندير هكا، عاود نجر، ها ونولي نخشي هنايا، ها عندي ثلاثة، نردهم جوج، نردهم واحد، عاود كذلك نزيد لهنايا، ها نشد الخيط هكا ندور نخشيه في هاد البلاصة هادي، ها هي هادي، ها يوليو عندي ثلاثة، نردو هكايا جوج وردو واحد، نفس الشيء. ها نولي نشد هكا الخيط ندورو هكا نجيبو في هاد هادي، ها يوليو عندي ثلاثة، هادي عاود كذلك نشد هكايا ندور، عاود نشد هكايا بيدي ونجي لهادي، ها نجي لهادي، عاود كذلك نشد هكا الخيط ندور نجي لهنايا، ها نجبد يوليو عندي ثلاثة، نوليو عندي جوج ونردها واحد، عاود كذلك نجبد هكا ندور عاوتاني نفس الشيء. ها نشدو الخيط هكا بهاد الصبع هذا ندورو، نجيو لهاد البلاصة هادي، نجبدو هي ثلاثة، نردوهم جوج، نردوهم واحد. صافي الكيس ديالنا بحال هكايا هانتوما كتشوفوا. وغادي نستمروا بهذه الطريقة حتى نطلعوا. غادي نديروا واحد 20 واحد 20 خط، نحسبوا هاد الخطوطه، نحسبوا هاد الخطوطه 1 2 3، نطلعوا حتى نوصلوا ل 20. وقبل ما نوصلوا ل 20 غادي نوصلوها غير ل 17، والباقي غادي نديروا له بحال هكا، ردوه عادي كيف ما درنا لتحت غادي نردوه عادي. المهم انا غادي نكمل معكم ان شاء الله هاد الكيس ونوريكم كي جا في الاخير. من بعد ما طلعت الكيس ديالي ها هو هذا هانتوما. دابا من غادي نوصل لهنا غادي نخدمو عادي بحال اللي خدمتو هنايا. ندير واحد 3 ديال السطوره هنايا عاديين، ما غاديش ندير هاد الهدف هذا. هانتوما دابا غادي نكمل معكم. ها نخدمو عادي كيف ما خدمنا في الاول. ها 3 ردوهم 2 1، عاود كذلك نلويو القطع نخشيو هنايا. ها 1، ها هي ولاو 3، نردوهم 2 شوية، نردوهم 1. نزيد معكم عاود هنايا. ها نتوما هذا ها 3 2 ونردوهم 1. ها نتوما عاود ها غادي نجيو هنا، غادي نجيو لهادي نردوهم 1. ملي تكونوا تخدموا حاولوا ما تحلوش القيطان ديالكم، ما تحلوش القيطان ديالكم كامل، حلوا غير جهد ما تخدموا صافي. وملي تكملوه عاوتاني حلو شوية باش يجيكم هكايا مكشكش. دابا غادي نكمل معكم الكيس بحال هاد الطريقة هادي، وغادي ندير واحد 3 ديال الدورات ونوريكم كي جا الكيس. من بعد ما طلعت هاد 3 ديال السطوره ها همايا، غادي ندير دابا البلاصة باش فين يتعلق الكيس ديال الصابون. ندير 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. غادي نشدوها هنايا ونديروها في هاد الخرصه هادي نيت. باش كتولي عندنا هاد الخريصه هادي صافي. غادي نزيدو هنايا، غادي نوليو نديرو ضربه اخرى باش نثبتو ديك الغرزه ديالنا صافي. ونوليو نديرو هكا باش غادي نسدو، نديروها وغادي نقطعو الخيط ديالنا صافي ونخرجوه صافي. ملي خرجنا دابا راه تعقدات لينا العقدة ديالنا، ونحاولوا داك الخيط اللي عندنا ندخلوه غير هنايا ما بين هاد الثوب هذا، هي راه ما عمرها غادي صافي. نقطعو هانتوما هذا هو الكيس ديالنا، شوفوا كي جا، شفتوا. نتمنى تعجبكم الخدمة ديالي، وهذا راه مشروع زوين بالنسبة للنساء الماكيتات في البيت، يديروه كمشروع من البيت، راه فيه واحد الربح زوين تبارك الله. منها نيت الانسان يقابل الدار ديالو، منها نيت يخدم من دارو. ايوا نتمنى تشجعوا لي هذه القناة ديالي وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وضغطوا على الزر باش يوصلكم كل ما هو جديد، وديروا لي اشتراك وشكرا.